حبيباتي، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كيف بقيتوا شويه؟ نتمنى من الله يكون كلشي على خير وبخير. حبيباتي، جيت ندير معكم واحد الكيك بالتفاح جد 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 اقتصادية بزاف بزاف وخفيفة وظريفه ودغيه كتوجد. غادي هنا عندي هنايا نص كاس ديال الزبدة دايبه، ها هي. عندي نص كاس ديال السنيده، كاس ديال الطحين، جوج بيضات، هنايا عصير د حامضه، هنا قبيصه الملح، عندي خمارة وعندي vanille وعندي جوج تفاحات مقطعين بحال هكذا، وهنا عندي سنيده والقرفه للتزيين ان شاء الله. غادي نبداو على بركة الله، بسم الله. غادي نجيب البيض ديالي هو الاول. غندير جوج بيضات، بسم الله، عفوا. ندير واحد قبيص د الملحة شوية، غندير عصير ديال الحامضه، نص كاس ديال الزبدة دايبه، يعني غنخلط كلشي، غنحطو نص كاس ديال السكر glacé، غندير vanille، وغادي نخلي الخماره التفاح، وهذا هو الاخر. غنخدم هادشي. حيت غير خفيفة، انا قلت ندير بلا ما نخدم العجانه، نخدم غير هكا حيت كيك غير خفيف. غندير التفاح او غادي ندير كاس ديال الفورص. غادي يبقاو ليا هادو هما الاخرين ان شاء الله، وغنخدم كلشي بحال هكا. كتجي زوينة خفيفة ودغيه، شتي كتوجد في 3 دقائق ولا 4 دقائق كتوجدوها بحال هكا البنات. ايوا صافي، نجيب المول ديالي على بركة الله. غنحط المول ديالي هنا وغنخوي الكيك ديالي. خويت الكيك ديالي في المول بحال هكا. هانتوما شفتوا درت غير في المول الصغير انا، حيت غير القياس غير صغير. وغادي نديرو البنات دابا سنيده من فوق بحال هكا، غندردرو عليها سنيده، واحد معلقه ونص ديال سنيده، ونديرو القريفه ديالنا بحال هكا، وندخلها الفران وان شاء الله نتشاركها معكم ملي طيب. ندخلها الفران ونتشاركها معكم ان شاء الله. هذه هي الكيك ديالي طيبتها، خرجت من الفران. غادي نقسم معكم ان شاء الله نتشاركها معكم. كتجي رطبه وزوينه بزاف بزاف. ها هي الكيك ديالي، شوفوا كيفاش كتجي رطبه وزوينه، راها باقا سخونة وكتجي مذاق ديال التفاح بالصحة والراحة، مع كويس ديال القهوة. ما شهيتكم بصحتكم وراحتكم. نتمنى من الله تعجبكم وتجربوها، راه كتجي غزاله بزاف بزاف وجد جد جد اقتصادية ان شاء الله، ما فيهاش شي مقادير اللي غادي كلشي كاين في الدار. تشاركتها معكم بالصحة والراحة، ونتمنى لكم ان شاء الله التوفيق.